Bonsoir tout le monde, j'espère que vous êtes bien. مرحبا بكم في البارتي 2 من الرابيل ماتيماتيك ديال الكور ديال الالكتروستاتيك الالكتروسينيتيك اس ام بي اس ام سي اس 2. الاخوه لا تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم جديد الفيديوهات ان شاء الله تعالى. لا بارتي 5 سيركيلاسيون دان فيكتور. بالنسبه للسيركيلاسيون اليمونتير الاخوان كتديفينا بهذا الشكل هذا. دي دو سي كتساوي في فوا دي دو ال. لو فيكتور في سكالير دي دو ال. دي دو ال هو الديبلاسمون اليمونتير. الا بغيت لا سيركيلاسيون توتال كنانتيغري. تفهمنا الاخوان؟ en coordonnées cartésiennes, la circulation élémentaire كتساوي Vx fois d2x plus Vy fois d2y plus Vz fois dz. Vx ou Vy ou Vz, ce sont les composants du vecteur V suivant x et y et z. Ça fait الإخوان يعني الإسقاط ديال في على x والإسقاط ديال في على y كيعطيني في y والإسقاط ديال في على z كيعطيني في دو z. En coordonnées cylindriques, la circulation élémentaire qui est définie à la V de R fois D de R plus V θ fois R fois R d θ plus V de Z fois D de Z. Au coordonnées sphériques, la circulation élémentaire qui est définie à la تفهمنا الإخوان؟ الآن غادي ندوزو la circulation sur un chemin AB. واحد الشومان AB صافي الإخوان واحد الشومان AB. La circulation C égale l'intégrale sur AB ديال V scalaire D de L. Ça fait الإخوان كنانتيغري هذه هي السيركيلاسيون توتال sur un chemin AB كتساوي V scalaire D de L اللي هو déplacement élémentaire. La circulation sur un chemin fermé فاش كيكون عندي chemin fermé كنانتيغري sur هذا الشومان فيرمي هنا ديال في فوا دي دو ال يعني في سكالير دي دو ال اللي هو الديبلاسمون اليمونتير. واحد ليكزامبل الاخوان ديال لو طرافاي ديال واحد الفورس اف من ا لبي راه تقريبا لا ميم بحال لا سيركيلاسيون صافي الاخوان راه ايكالا لانتيغرال سور ا بي ديال اف فوا دي دو ال ديال لا فورس اف فوا دي دو ال. هنا باش نحسب هاد السكالير راه هو اف فوا دي دو ال فوا كوس لونغل ما بين اف و دي دو ال. صافي الاخوان لو فلي دان فيكتور هنا الاخوان لو فلي اليمونتير ديال واحد الفيكتور راه كيديفينا على هاد الشكل هذا ايكالا في فوا دي دو اس. دي دو اس الاخوان هي واحد الفيكتور كتكون في هاد الديريكسيون يعني كتكون نورمال على هاد لا سيرفاس هادي اس يعني نورمال على واحد على دي دو اس. صافي الاخوان لو فيكتور دي دو اس كتكون نورمال على هاد لا سيرفاس هادي يعني بيربونديكولير على هاد لا سيرفاس. لو فلي اليمونتير كيساوي في سكالير دي دو اس وهاد دي دو اس ايكالا ان فوا دي دو اس. صافي الاخوان اللي هي هادي ان صافي دونك d de S, donc le flux élémentaire égale à V fois N scalaire N fois d de S. غادي ندوزو لونغل سوليد. لونغل سوليد كنظن يعني اول مره غتسمعوا بهاد لونغل سوليد اولا غتكونوا سمعتوها في لا ميكانيك دي بوا ماتيريال. بالنسبه لونغل سوليد هي واحد لونغل اللي كتكون في 3 ديمونسيون يعني كندير واحد لا بروكسيماسيون بار اكزومبل بحال واحد الكون. كتشوفوا واحد الكون الاخوان الا كان عندي شي كون اللي هو مجموع راه لونغل سوليد ديالو صغيره. الا كان شي كون اللي هو مفتوح راه كتكون لونغل سوليد ديالو كبيره. يعني لونغل سوليد هي واحد لونغل اللي كتكون دايره يعني كتكون في 3 دي. صافي الاخوان هذه هي لونغل سوليد. لونغل سوليد اليمونتير دي دو اوميغا ايكال ا دي دو اس فوا سكالير او ار سور ار او كاري. دي دو اس راه كتكون يعني نورمال يعني بيربونديكولير على هاد لا سيرفاس هادي دي دو اس. صافي الاخوان وهادي هي او ار سويفون كتكون ار او ار غاديه معاها. صافي الاخوان اذا هذا هو الديفينيسيون ديال لونغل سوليد اليمونتير. غندوزو لي زوبيراتور فيكتوريال. لي زوبيراتور premièrement لو غراديان. لو غراديان ديال واحد اف في الكوردوني كارتيزيان
بالنسبه لهاد لي زوبيراتور فيكتوريال الاخوان، راه شاك سيستيم دو كوردوني كل يعني شاك سيستيم دو كوردوني كيتميزو بواحد اكسبريسيون. يعني لو غراديون راه عنده اكسبريسيون ديالو في الكوردوني كارتيزيان وفي السيلندريك وفي السفيريك. يعني فاش كنغير لو سيستيم دو كوردوني كيتغيروا لي زيكسبريسيون ديال لي زوبيراتور فيكتوريال. لو غراديون دو اف كنرمز ليه بهذا الشكل، غراد دو اف، هنا واحد الفيكتور كيساوي dérivé partiel de f par rapport à x suivant x plus dérivé partiel de f par rapport à y suivant y plus dérivé partiel de f par rapport à z suivant z. بالنسبة l'expression ديال لو غراديون في الكوردوني سيلندريك كيتاكسبريما على هذا الشكل، وبالنسبة للكوردوني سفيريك هذا هو l'expression ديال لو غراديون ديال واحد الفونكسيون f. تفاهمنا الاخوان؟ اذا اللي خصكم تعرفوا هو هذا لو غراديون كنديرو بالنسبه لواحد الفونكسيون اللي هي سكالير، يعني ما نديرش هنا فيكتور الاف يعني فونكسيون سكالير. ندوزو لوبيراتور نابلا. نابلا الاخوان هو الديريفي بارسيل بارابور اكس، الديريفي بارسيل بارابور اي والديريفي بارسيل بارابور زد. هذا هو لوبيراتور نابلا. العلاقه هنا هي ان الغراديون ديال واحد الفونكسيون اف راه كيساوي نابلا دو اف. ديفيرجونس، لا ديفيرجونس دو في ديال واحد الفيكتور في راه كيساوي نابلا سكالير في. الا حسبت هذا البرودوي سكالير راه كنلقى في الكوردوني في الكوردوني كارتيزيان راه كنلقى ليكسبريسيون ديال الديفيرجونس ديال واحد الفيكتور في على هذا الشكل هذا اللي هو الديريفي بارسيال دو في اكس بارابور اكس بلس الديريفي بارسيال دو في اي بارابور اي بلس الديريفي بارسيال دو في زد بارابور الزد. في اكس و في ايكغيك و في زد هما الكومبوزون ديال في سويفون اكس اي ايكغيك اي زد. يعني الاسقاط ديال في على اكس تيعطيني في اكس، والاسقاط على ايكغيك كيعطيني في ايكغيك، والاسقاط على زد كيعطيني في زد. روتاسيونيل، لو روتاسيونيل دو في ديال واحد الفيكتور في صافي الاخوان الديفيرجونس كما كتشوفوا كيساوي هو نابلا سكالير في بالنسبه للروتاسيونيل كيساوي هو نابلا فيكتوريال في. الا حسبت هذا البرودوي فيكتوريال الاخوان راه كتعرفوا تحسبوا البرودوي فيكتوريال، كنلقى ليكسبريسيون ديال الروتاسيونيل ديال واحد الفيكتور في اون كوردوني كارتيزيان كيتكتب على هذا الشكل هذا. وبالنسبه للكوردوني سيلندريك راه عنده واحد ليكسبريسيون اخر، وبالنسبه للكوردوني سفيريك راه عنده ان اوتر اكسبريسيون. صافي الاخوان ندوزو لابلاسيان دلتا. لابلاسيان كنرمز ليه بهذا الرمز بحال دلتا كيتسمى لابلاسيان راه كيساوي لا ديريفي او كاري لا ديريفي بارسيل او كاري بارابور اكس او كاري بلس لا ديريفي بارسيل او كاري بارابور ايكغيك او كاري بلس لا ديريفي بارسيل او كاري بارابور زد او كاري. واحد القضيه اللي خصني نعرف ان هاد لابلاسيان راه يقدر نابليكيه على واحد الفونكسيون سكالير ولا واحد الفونكسيون فيكتوريال. صافي الاخوان لابلاسيان يقدر نابليكيه على فونكسيون سكالير ولا على فونكسيون فيكتوريال. يعني علاش ما ابليكيتو راه كيكون عندي واحد ليكسبريسيون. وبالنسبه لهاد لابلاسيان راه عنده ليكسبريسيون ديالو في الكوردوني هذا فقط ليكسبريسيون في الكوردوني اللي هي كوردوني كارتيزيان، راه عنده ان اوتر اكسبريسيون في الكوردوني سيلندريك وفي الكوردوني سفيريك. ندوزو الان لي ترانسفورماسيون انتيغرال. لي ترانسفورماسيون انتيغرال يعني كندوز من واحد الشكل ديال الانتيغرال لواحد الشكل اخر. برومييرمون لو تيوريم دو ستوكس او دي روتاسيونيل. كتسمى تيوريم دو ستوكس او دي روتاسيونيل، هي اللي كتكتب على هذا الشكل هذا الانتيغرال هنا ديال في فوا دي دو ال في واحد الشومان فيرمي في سكالير دي دو ال اللي هو ديبلاسمون اليمونتير راه كيساوي واحد دوبل انتيغرال على واحد لا سيرفاس ديال الروتاسيونيل دو في فوا سكالير دي دو اس. صافي الاخوان هذه هي لو تيوريم دو ستوكس. تيوريم دو غرين اوستروغرادسكي وبيان كتسمى تيوريم دو لا ديفيرجونس. كتحول ليا واحد الانتيغرال اللي هو دوبل لواحد الانتيغرال اللي هو تريبل. صافي الاخوان كتكتب على هذا الشكل الانتيغرال
سور هنا واحد سيرفاس فيرمي ديال في سكالير دي دو اس راه كتساوي لانتيغرال تريبل سور واحد طو اللي هو واحد الفوليوم ديال ديفيرجونس ديال في سكالير دي دو طو. صافي الاخوان، طو هو الفوليوم اونغلوبي باغ لا سيرفاس دي دو اس. فهمنا؟ دونك هنا كاين كورولاسيون فيكتوريال اللي يقدر نتلاقى معها في الكور ديالي، واللي هاد لي غولاسيون كيخدموا اون جينيرال في الكور ديال الالكتريسيتي اون جينيرال، سواء في الكور ديال الالكتروستاتيك اللي كنشوفوا الان، سواء في الكور ديال الالكتريسيتي 2 ولا الالكتريسيتي 3 غتبقاو تعود تلاقاو مع هاد لي غولاسيون. لو برودوي ميكست الاخوان هذا هو ليكسبرسيون ديالو، دوبل برودوي فيكتوريال ديف ديفيرجونس ديال الغراديون ديال واحد اف راه كيساوي لابلاسيان دو اف. هادي خصكم تكونوا تعقلوا عليها. ديفيرجونس ديال الروتاسيونيل ديال واحد في راه ايكال زيرو، والروتاسيونيل ديال الغراد ديال اف راه كتساوي زيرو، والروت ديال واحد الفيكتور في روتاسيونيل ديال الروتاسيون ديال واحد في راه كتساوي الغراد ديال الديفيرجونس ديال في موان لابلاسيان ديال في. هادو بعض لي غولاسيون كيلكو غولاسيون فيكتوريال. بهذا ننهي الفيديو الثاني بارتي 2 ديال الرابيل ماتيماتيك. نلتقي بكم ان شاء الله تعالى في الشابتر 1 ديال الكور ان شاء الله تعالى. اذا اعجبكم الشرح لا تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم جديد الفيديوهات ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.